الله ما شاء الله، بسم الله توكلنا على الله. النهارده يا جماعة عندنا بسم الله ما شاء الله شوية سيوف بتوع كنال، سيوف بسم الله ما شاء الله، حاجة بالصلاة عندنا 100 100. سيوف يا جماعة، سيوف زي ما الكتاب قال، الحبايتين كيلو وربع وكيلو 100 وكيلو 150، يعني الحبايه معدية نص كيلو. تمام. السيوف دي ب 150، يعني 160 بالتنظيف. السيوف دي بتتباع ب 250، هنبيع ب 150، ب 150 جنيه السيوف يا جماعة بسم الله ما شاء الله. سيوف بالمتر، سيوف بالمتر بتاعت الكنال بتاع الزمان اللي بقى لها زمان ما جاش يا جماعة، حاجة بسم الله ما شاء الله. خش على الهليلي، هليلي بسم الله ما شاء الله، حاجة ربنا يجعلها بالف عافية. سهيل يا جماعة، ده سهيلي، ده سهيلي على شكل هليلي ب 120 جنيه يساوي 200 جنيه. تمام. وعندنا جرانه وسط ب 120 جنيه برضه، يبقى الهليلي ده اللي احلى من السهيلي ب 120، قطع وسط بسم الله ما شاء الله عليه برضه ب 120 جنيه. تمام. عندنا يا جماعة القطع يا جماعة، قطع وسط برضه الاثنين، الاربعة في الكيلو والخمسة في الكيلو ب 140، ب 140. عندنا قطع 3 في الكيلو ب 150، ب 150. وعندنا قطع 3 في الكيلو ب 150، عندنا الاربعة في الكيلو ب 140، الاربعة والخمسة. عندنا وسط ب 120، عندنا سهيلي على شكل هليلي ب 120 جنيه. احلى وانضف شوية السيوف بتاعت الكلام بتاعت التفريع يا جماعة، بتتباع ب 250، هنبيعها ب 150، ب 150 جنيه السيوف غير تنظيفها، يعني هتقف عليك ب 160 بالتنظيف. تمام. شبار اخضر درجه اولى، شبار اخضر درجه اولى ب 120 جنيه، شبار اخضر درجه اولى يا جماعة فوق الممتاز ب 120 جنيه. تمام. شبار ابيض بط برجان احلى من الدنيس، شبار ابيض احلى من الدنيس يا جماعة بسم الله ما شاء الله عليها. الشبار ده بكام؟ ب 90. الكبير بتاعه هو الكبير بتاعه ب 100 جنيه، 3 في الكيلو ولا 4 في الكيلو. تمام. الثلاثة ولا 4 في الكيلو ب 100 جنيه. بط مرجان شبار بسم الله ما شاء الله، بكلاويز كله مفتح بالواحده، حاجة بسم الله ما شاء الله، حاجة 100 100، حاجة ربنا يجعلها بالف سنة وعافيه. البكلاويز ده ما شاء الله عليه، ما شاء الله على البكلاويز وحلاوته يا جماعة، ما شاء الله على حجمه كله حي ان شاء الله مفتح اهوت. ب 60 جنيه البكلاويز، ب 60 جنيه البكلاويز، حاجة بسم الله ما شاء الله. بكلاويز ب 60 جنيه 100 100، حاجة بالصلاة على النبي، حاجة ربنا يجعلها بالف سنة وعافيه. البكلاويز ابو 120 ب 60 جنيه بس، ب 60 جنيه البكلاويز. تشكيله حلوة. نخش على الثلاجة، عندنا ما شاء الله جمبري متقشر. عندنا يا جماعة برده بكلاويز في الثلاجة، عندنا بكلاويز في الثلاجة ب 40 جنيه ما شاء الله عليه، ب 40 جنيه البكلاويز دوت. عندنا رنجه ابو السيد، حاجة بسم الله ما شاء الله 100 100. عندنا جمبري ب 180 جنيه الجمبري يا جماعة، جمبري ب 180 جنيه. تمام. عندنا فسيخ ب 200 جنيه الفسيخ. عندنا مكرونه ب 120 جنيه المكرونه، حاجة بسم الله ما شاء الله، حاجة ربنا يجعلها بالف هنا وعافيه. بكلاويز ب 40 جنيه، بكلاويز ب 40 جنيه. تمام. جمبري ب 180. عندنا براميطه اصلي ب 140 جنيه، البراميطه الاصلي الوسط ده اصل وسط ب 140. تمام. جمبري حلويات، مش الا حاجات بسيطة. الجمبري يا جماعة ب 180 جنيه، الجمبري ب 180، وبالف هنا وعافيه اليوم.